خوتي، السلام عليكم. ان شاء الله بربي يتعاونونا، ان شاء الله بربي طلب فهم، طلبوا ربي partage لنا. ان شاء الله بربي غادي نطلب منكم طلب برك واحد، الا بغيتو برحمة والديكم خوتي partagez معنا، partagez، خاطر راني عارف باللي هذا السيد رئيس الجمهورية عمي تبون انسان فيه الخير وراجل ومولا مواقف. راني عارف باللي والله وصلها الملف تاع خويا، والله ما غادي يردها، راني حاس والله لا، خاطرش دار لنا واحد هاد العفايس هذا رئيس الجمهورية، الله يحفظه ولا يستره ان شاء الله بربي. عمي تبون ان شاء الله بربي، اقسم بالله يا ربي يوصله هاد ال dossier، يوصله غير الفيديو ويشوف ال dossier تاع خويا. راني عارف باللي والله ما غادي يردها، راني عارف باللي خويا راه برا، قسما بالله راني عارف باللي خويا راه برا، راني حاس بها، راني حاس باللي هذا رئيس الجمهورية عمي تبون. والله ما دام كاين عمي تبون والله ما نغبنو، قسما بالله ما نغبنو. خوتي برحمة والديكم partagez معنا، partagez، عاونونا، partagez، يوصلوه غير كاش مسؤول هكا يوريه له ولا يوريه الوزير العدل ولا، والله ما غادي يرده قسما بالله. راني عارف باللي غادي يبكي لي، غادي يقول لهم كيف السيد مخلينا 30 عام من الداخل في سيلونا، والله ما غادي يردها خوتي. راني حاس بيها بلي خويا غادي يخرج يوصل غير رئيس الجمهورية. غير partagez معنا، نطلب منكم غير طلب واحد خوتي برحمة والديكم partagez، عاونونا غير بال partage، بال partage ان شاء الله والله لا الصوت تاعكم يوصل قسما بالله خوتي. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم خوتي. وهذا رمضان وعواشر، والله راني في شعال ما فرحتش خوتي بين فرحه، والله العظيم، والله لا نستاهلوا نفرحوا حنا تانينا، والله العظيم. انا شغل اللي في القلب في القلب خوتي، والله partagez معنا برحمة والديكم خوتي، ما ننساش خيركم. والله يوصل هذا الرئيس الجمهورية عمي تبون فيه إنسان مولا خير، راني عارف والله ما غادي يرده، والله ما غادي يرده، وغادي ليلة دقيقة واحدة ما غاديش يخليه يقعد في الحبس، راني عارف خاطش حنين، إنسان حنين وراجل ومولا مواقف. ولا يحفظكم خوتي، partagez معنا برحمة والديكم، partagez معنا، عاونونا partage برحمة والديكم خوتي. الله يشد لكم في الوالدين، الله يشد لكم في الدرية ان شاء الله، الله يخلفها لكم في الدرية يا رب العالمين. وهذا رمضان وعواشير يا ربي، هذه ليلة 27 راني عارف باللي خويا كون يوصل الملف غير التبون ويشوف الفيديو والله ما غادي يخليه دقيقة والله، ولا يطلق سراح كاع مغبنا ان شاء الله كاع المساجين. والسلام عليكم خوتي وصحة فطوركم، الله يرحم الشهداء وتحية الجزائر. السلام عليكم.